اسرع اكله في رمضان، اكله حلوه في رمضان نعملها. إيه، لا تقولوا لي بقى عايزين نشتري من بره ولا حاجه، لا ده احنا نعمله الاكله دي وسهله وبسيطه ومش هتاخد مننا ربع ساعه. يلا نبتدي ونقول بسم الله الرحمن الرحيم ونشوف هنعمله ايه. بصي يا قمر، اول حاجه هنعملوها هنجيبوا اللبن بتاعنا 4 كوبايات او كيلو من اللبن. زي ما انتوا شايفين اهو. اول حاجه هنحطه الكيلو من اللبن او 4 كوبايات من اللبن. بسم الله ما شاء الله. خلاص كده، دي اول حاجه. والخطوه التانية هنروح جايبين كوبايه من الدقيق السميد بتاعنا اللي ما فيهوش جوز ولا فيه اي حاجه، وهنروح جايبين كيس فانيليا اهو زي ما شايفين، وهنجيب كمان هنجيب سكر. ماشي يا جماعه، السكر على حسب الرغبه، زي ما انتوا عايزين تقللوا تزودوا زي ما انتوا عايزين. انا حطيت نص كوبايه من السكر البودر زي ما انتوا شايفين اهو. هنعمله ايه يا جماعه؟ هنقوم ماسكين مقلبين كل المكونات بتاعتنا القمرايه دي، وهروح حاطينها فين؟ هنحطوها على النار لحد ما تستوي. زي ما انتوا شايفين اهو، المكونات كلها حطيناها على البوتاجاز، وهنتنين نقلب فيها لحد ما تستوي. خلاص كده، واللي وصل معايا لحد هنا يعمل لي لايك وشير، وكل سنه وانتم طيبين. ويا رب يا رب يا رب الطريقه بتاعت النهارده تعجبكم باذن الله. طريقه سهله وبسيطه جدا، ما فيهاش اي حاجه، دي سميد ولبن وسكر وفانيليا بس كده. بس هنشوف بقى التكات الامارات بتاعتنا اللي احنا هنعملوها. زي ما انتوا شايفين بصوا الخليط بتاعنا بسم الله ما شاء الله تقل ازاي. احنا بقى هنطفي عليه وهنسيبه لحد ما يبرد. ماشي، فيه اهو بتغلي. هروحوا جايبين التكه بتاعتنا عشان تديها ريحه حلوه. دي نص كوبايه او ربع كوبايه من ميه الممر. خلاص كده، ونروح نقلبها كلها ونروح حاطينها في الباريكس بتاعنا. بصوا يا حبايبي، انا رحت جبت الصينيه بتاعتي اهي. هنعمله ايه؟ هنروح جايبين الصينيه بتاعتنا اللي زي القمريه، وهروح حاطين فيها الطبق ده عشان نصب الخليط فيها. زي ما انتوا شايفين يا حبايبي اهو. انا عملت اهو بسم الله ما شاء الله اهي، حطيتها اهي. خلاص كده، يلا نشوف بقى التكايه التانية. بقى مع التكايه التانية؟ دي التكايه التانية كريم شانتيه. طبعا انتوا عارفين الكريم شانتيه بيتعمل ازاي. هنجيب كريم شانتيه وهنضربوه بنص او ربع كوبايه لبن بالمضرب الكهرباء بتاعنا. خلاص كده، وهنروح مزوقين بيه الحاجه الحلوه بتاعتنا. زي ما انتوا شايفين اهو، ادي الام وادي المكنه بتاعتي بتاعت الكريم شانتيه. عملت اول دور من هنا، وبعد كده هبتدي اعمل كده وهمليها كلها. ماشي، خليكم معايا وشويه هعمل ايه. بصوا بقى اهي، بعد ما عملتها هروح مزينينها بالسوداني بتاعنا، هنكسره وهنعمله عليها. خلاص ماشي. زي ما انتوا شايفين ادي السوداني بتاعنا اهو، دقيته وهروح عاملاها عليها كده على الوش. ودي حاجه سهله وبسيطه جدا يعني. بصوا بقى، انا كان عندي مربى، انا اللي كنت عاملاها مربى فراوله اهي، حطيتها على الوش. وعندي انا كنت عامله شربات، فانا هنسقيها بالشربات. خلاص كده، زي ما انتوا شايفين احلى حلوى. بيقولوا عليها حلوى تركي، دي احلى حلوى تركي. ايه رايكم؟ بسم الله ما شاء الله. ماشي، دي المفروض بعد ما عملتها هنروحوا حاطينها في التلاجة لمدة ساعة او ساعتين. ايه بقى رأيكم؟ بسم الله ما شاء الله، حلوى تركي بس مصري. دي كانت وصفتي النهاردة من مطبخ منوعات ماما مها، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.